كل إطراوي هموم يلب بكا ما يدي تقدر هو عفتي كلمة زخون زنبروت يا ماما حارنا رومان دم أنا زي رسوا على علة شدوش دوحي في تمالتي اليوم أرومو قال ملتات نسوم تودي أمسي اليوم تجارو دحرت كينا مدفعوا مني رب حجس تتقرأ واي شقط حزمت اسلت إرنا مالتي على حالفنا سي تقاط إريا لوخ بديبر مالتي أجل إحنا خافتوش إلى زلنا مورتر سامي زحزة خاني خافتوش نيرو أفت كنال مالتي أو نيرو حجس نتيرو من عندهم مقرقريس لحد جيت حالفنا وجيت قابل دا أزواتيو بومبا يدربوا بومبا تشايناتي تقراوي كبوبرا اللي راح عليه حقيقة وانا على ملتون كي تلكم مالتي حقيقة وانا كسوة عزمو زيك القصوى أنا يوطق والميطو لو ما عايزين قررنا زيقا إذا لك عايز سياسة زي سقر وسطم تاقر وسطم ماني واع قد لا يوزي ميطو وزيا الوض أمين لغة تبنيت زينا كبري القصة صغرت عادسة انت رايدة يكون اقزع عادسة مزيا أمنتي أنا زينا تنبو تقابيرا مع كورم قفري واع زي قدفو تلفزيون حماسين تغينا بتعرض كنا اللوا ميت أو تكالغسا سلازي هذا ميت أو تصفين سلطان دركوهم دسالي أنا كها كت مطرس بدلا ديس أدول ميت أو أنا استيت ساري أسفاتين أنا استيت ساري سلطان كا نعرف المعجدة صرف كان السقيد والنيرة ندسايل أب سوشيال ميديا بس حاسبة صدق حاجة ما فترك هسلا كان تفلت تصفات إن أنت ميت أو أنا استيت أدول أنا كعافي حيزر كبك أقدر في لك وكأنا في كده هالو لو يقرأ لك أنا قرأته هو كمان قدر سراغي تحكر عجي قدر سراغي عتتاخي قرأت تبني الصخي سافر قرأت تبني وزو عمرنا ليسا نسرعات إبراهيم صريف كذا تمام عمر رسا ودعوة قمر القر لم شرمطة لم عطاري تحفتو وحقوات إميتي وانت بلي عند بلي أتنا حقوا بنا بلي تأتو رسا لو عندك تسجعها لم أمنزرة أبدا قحبة أبدا شرمطة أبدا مزات قبر أبدا رسا أبدا متار شرمطة عطاري تقوار رسا أبدا شرمطة أبدا عطاري لم قرأ وجدي أبدينا ندسة رسا ودا أبدا أنا بسم قدفو لم شرمطة لم عطاري أو لم مخان مع كورز لو ولا حاسة مع كورز بعد لا تقدر بومبال ده بدي له أنا سوري بالكاري تحاولت إنجار بومبال ده كو بعد لا بدي له تفكري إنجار بومبال ده إسرائيل كو بدي له زدي أكون بدني بعد لا وين قلت له بومبال كن كدرينا لسه نافتا جاكت كمساي وانا بيتصدق نافتا عقا جاكتو دقا كل كذا ذهب وجاكت جيسن نسايق بلا نابا أخونا نساتا بعدلا نابا دي تشملاق وتشملاق عندي رصاح بوزو بعدلا راخيان رخي اكسكيوز انا قبل الكارينا الجنرال وجد صارف كان سرعات افهم دبلت قاطع بوليو كان حنقات بولي فلو بنديل ودع وحول لملم انقار سريت داتا قبري أبا شرمطة أبا عديو أبا شرمطة درب عم يقولون مشدو أبا قعقع أبا رسح تقوار لماني تكعتي لم أوكي سوري لم كمل عتصر تواهدنا بزح اليوم تنجزا بزح حلب لم شرمطة لم شرمطة خاف شو عتصوت يا ولدنا نزول رسح صباي بقى حفتو لم بعد زبلي خاف شو دش صوت ولدا بقى تشاوى عايش موت ولدا لا لم تناوي تبدان تقوار كابهم استولدوا قلعوخه دويل سنتاي ديلوا كابهم استولدوا قلعوخه دويل انت مرحبا ودل اللي وعد كل جزء شجر نكرة أورنت ناسانا سعمت دخلنا تشكي مخاص أرسنال دحر إسرائيل بقى عمت وانت أتابع يعني أتابعتي سويت أوباسانجو لا أخذ نخون سواي كويس سعينو هم يجيرو حقو ينسى ياخذ خريج كنت هذا ها حقو يو ها بزم ملحس كون زي
روق تبلا لخن هم كلاشن او دعد ما استغنتك تقرا بك مسكين برخه خيدخن مش قماري حرقت قوم دو علي ها ماما هو حرق انا ايدو ماما ما ولا واي زاويس سددخناني ايا تقميت ايا ادلايت خوين سداينا صقم يله ها سميت تقرا لخنا او سميت نريكم لنا عرفت خندك انت تعليا طبوي ها كاورس ودي وردا ود ما دحر خذ لا اخن اللي ودي يلي اكسبيرت غيرني ود لله وعد كل ጊዜ ችግር መከራ ጦርነት ካስ مسخه يلا زغدل دراسي ودي دريسو وكو والي دري فاطمه دراسي بروديسر وراي بري ودي مسخه ود لله ችግር انا ود لي ولا عدلا يكخت اني عاد غيرني اخ مسلكي من بقى ود لي ولا خلتي دفع حتلا قفع اف برميل جوفوفو بدوال ጨነት ፎሳውት ቆሰል አድጊ ቆስለ አድጊ ለመስለ ወቂ ሒዝ خمسخي ታይ ወርት ለህ ናውዚ ወድለው ለዓደ ገለት ለህ ብሱሩ ዞም ደቅኺ ካብ እንታይ ደخل ድኺዮም ካብ ጓል ደخل ድኺዮም ካብ ሰይጣን ደخل ድኺዮም ካብ ሓንሽኻ ደخل ድኺዮም ገረና ናጀራ ኮንደም ይخصይ ዕረፊ ለከለኹ ዕረፊ አቲ ወላቂት حراسيት መጫወቲት ጓሳ አድሊኪ ሞቶ ጎخدይቢ ዒባ خطፍትፊ እሱ ይለጥዕመልኺ ሼር ኮፕሊንግ ይርኽ መውጽሕላ زعف من نهاريا مالتيو شير كوبلينج لا غور موزالا نراكي وال ارسنال زي فلت سب يلن انتولكو مغنان ايكونني بفلاي دما ناي ارسنال دغفت انتكونكم نزا غارجا كتفلطوا غدني مالتي نا ارسنال نفلتكم نا دغفكم نزي ازي مفلات ايكالني بزخونه بتعمي دس بزول ملكو رايوامو بتعمي زغرن بايزوي اذا حفتنا زيا اب سوشيال ميديا دلكرتنه 5 مليون فوتوتي علوا دغفت مالتي اذا حاونا دما كاباتهم حد كوني قليو جن دلكرتنه 5 مليون كابزوم فوتوتي زياتهم ازي ونين والو كاو دما بتعمي بزغر ملكو بخبري باكلل دفي ايا تمرع زلا بتعمي دسل بايزو حدا ነገር ካልፎ ዘለኹ ነገር ታለ ኣብ ሶሻል ሚዲያ መጽያን ዘጭፍራ ዘስዕሰዓ ዘዘላ ገለገለሲ ኩለንሲ ከምዚ ንሓዳር በቀን ሓዳር ዘይበቃ ወይ ድማ ስድታት ዝሻራመጣ በሓፂሩ በቃ ሆሞ ጌርና ንቆርጾ ብዙሓት ሰባት ስለ ዘለና እዩ ዝሓፍትና እዚኣ ኣምሂራትና ኣላ ማለት እዩ ስለዚ كلنا بسوشيال ميديا زمص ازلوا زسعسع زጭፍራ ገለገለ ዝብላ ዘለዋሲ በቃ ክብር ንጽህና እንዘይብለን በቃ ምስ ዝረኸበ ወዲ ተባዕታይ ዝድቅሳ በቃ ንክብረን ዘይግደሳ ገለገለ ኮም ጌርና ንሓስቦ ሰባት ከይንህሉ እዛ ጓልዚያ ዓቢት ምርት አይባትና ዘላ ብዙኾነ ኮም ዝገብራ ደቃንሽ የለዋን ማለት አይኮነን ግን ብዙሓት ኣለዋ ከምዚ ንክብረን ዘይግደሳ ምስ ፍሉጣት ሰባት በቃ ሓደሻ እንድሕር ተፈሊጠንሲ ኣብ ሶሻል ሚዲያ እንድሕር ንሰን ዝኾነ ማዓልቲ አጀንዳ እንድሕር ኣብኪነንስ مس الله مس زرخو دقا ودي تبعتاي زدقسا دقانشو ايسانانين انت خونا جن كلن جن ايكونانين بزحات دقانشو مس كبرن بخمزي باكلل كمرعوا كبر نصهنا حلين زنقسقسا بتعمي انكرات زخونا لباما زخونا اب امنتن حيلا زخونا دقانشون الله ስለዚህ በአልማሚት ኣብ ሶሻል ሚዲያ ዘስዕስዓ ዘዘላ ደቃንሾ ገለ ክንሪ ከለናስ በአልማሚት ዚያን ሓዳር አይኮናኒን በቃ ንግዚያው ያን ገለገለ ንብል ሰባ ስለዘለና ንምጥንቃ ዝኣክል እዩ ስለዚህ ሓፍትና ዚያ እንኳ አደስ በለኪና ወልኩ ሕጽር ብዝበለ ግን ኣብ ሶሻል ሚዲያ ዘንቃሳቃሳ ዘለዋ ደቃንሾ ኩለን ንሓዳር አይበቃኒን ቆልዓ ወሊደን አያዕብያኒን መስሉ ንኸይስምዕና ብጣዕሚ ጠንከረታት ኣብ እምነተን ኣብ ዓርሰ ተኣማንነተን ጠንከረታት ዝኾና ደቃንሾ ከም ዘላ ክንፈልጥ ዝኣክል እዩ ካው ግን ብልብ ማለት እዩ ብጣዕሚ ደስ ይልኒ እግዚአብሔርን ዋ حسبكم ديكم باكل اب دبي زنبرا حبشا دق انسيو كاب دبي ناب عدن كم زباررا بريزيدنت نايت هاجر مغلصي اوصيلو ازي زخونلو طنقي مخنيات دما اب وشت دبي زي حغاو سرحتي زسرحا حبشا ويدما ايثيوبيان دق انسيو سلاز بزحا كبل دما اف مغلصي حويسلو مالتيو بفلا دما ابز حجي ساعات ايثيوبيان طرح زيكونا ايثيوبيان እና ኢራናውያን ካልኦት ናይ ካልኦት ሃገራት ዜጋታቱን ደቅ አንስዮ ابز حجي ساعات ኣብ ዱባይ በበዝሒ ነብሰን ሸይጣን ዝሓድራ ደቅ አንስዮ ስለዝበዝሓ ኣብ ዱባይ ድማ ነብስኻ ሸይጥካ ምሕዳር ዘይፍቀድ ምዃኑ መቸም ኩላትና እንፈልጥና ስለዝኾነ ድማ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት በበዝሒ ኢትዮጵያውያንና ኢራናውያን ሓዊሱ ብርክት ዝበሉ ናይ ብርክት ዝበላ ሃገራት ደቅ አንስዮ ማለት እዩ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ካብ ዱባይ ንኽባረራ ተወሲኑ ኣሎ ማለት እዩ ብፍላይ ሓበሻ ደቅ አንስዮ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ተሰማሪኹም ዝሰርሓ እንድሕር ኣለኹም ኮይንክን እዚ ጉዳይ እዚ ድሕሪት ገዲፍክን
ስራሕከን ወይ ድማ ሕጋዊ ዝኾነ ስራሕቲ ንኽትሰርሓ በዛ ኣጋጣሚ መልእኽተይ ክሕልፍ ይደሊ ነዚ ገዛ ሓደሽ ዝኾንኩም ፎሎ ግበሩ ላይክ ግበር ሸር ግበር ኢኹም ሓሳብ ታልኩም ኣብ ኮሜንት ኣቕምጡሉ ኢኹም ንዝበለፀ ግን ናይ ዱባይ ገጻት ወይ ድማ ናይ መንግስቲ ድሕረ ገጻት ንኽትከታተላ ድማ በዛ ኣጋጣሚ ክዕድመክን ፈቱ